أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. سيما بقية الله في الأراضين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. يستفاد من الشواهد التي ذكرناها في البحث السابق أمران. الأمر الأول أن بعض الناس الذين كانوا مع علي عليه السلام وبعضهم كانوا من الرموز الذين يعتمد عليهم في إدارة الدولة فسدوا، فلما طالبهم بالعدل سرقوا أموال المسلمين والتحقوا بمعاوية. وهذا شاهد على أن الذين لا يخترق الإيمان قلوبهم يكون العدل عليهم ضيقا، يقبلون بالعدل ما دام في صالحهم، فإذا صار العدل عليهم هربوا منه ورفضوه. أشار إلى هذه الحقيقة أمير المؤمنين عليه السلام في هذه الكلمة الواردة في نهج البلاغة، يقول: الحق أوسع الأشياء في التواصف، وأضيقها في التناصف. وهذه قضية يلمسها الإنسان في يوميات حياته مع الكثير من الناس. الكثير من الناس يطالبون بالعدل وينادون بالعدل، ولكن حينما تصل النوبة إليهم ويراد تطبيق العدل عليهم يرفضوه، وبعضهم يعدونه ظلما أصلا. وهذا الواقع الاجتماعي الذي يعيشه الناس شاهد على هذه الحقيقة. العدل أوسع الأشياء في التواصف. عند الكلام الكل تقول بالعدل وتحب العدل، ولكن حينما يقال للشخص أنت في هذه القضية الحق ليس معك، الحق مع طرفك المقابل، لا يقبل. في النزاعات الشخصية، في النزاعات المالية، في الخلافات الزوجية، فضلا عن الخلافات السياسية والتجارية، وخذها من الأمور البسيطة إلى الأمور الواسعة. الناس يحبون العدل ما دام لهم، فإذا صار عليهم رفضوه، إلا من كان مؤمنا كامل الإيمان قلبه خاضع للعدل ولحكم الله عز وجل. هذا ما نستفيده أولا. ثانيا، يستفاد من جملة الشواهد أن الذين حكموا قبل أمير المؤمنين ما اكتفوا بالحكم وتسيير الأمور على ما جرى عليه الكتاب والسنة الشريفة من رسول الله صلى الله عليه وآله، وإنما تدخلوا في كل شيء وغيروه. غيروا في الرموز والمعالم الدينية، غيروا في الأحكام والحدود الشرعية، غيروا حتى في تكوين الأسر وتزويج النساء وإقطاع الأراضي. كل صغيرة وكبيرة تدخلوا فيها وغيروها.
غيروها بحسب مجتهياتهم وخالفوا فيها رسول الله صلى الله عليه وآله. لذلك كانت المهمة مهمة الإصلاح والقضاء على الفساد والفاسدين. ما كانت القضية سهلة، كانت تتطلب وقتا طويلا حتى يمكن لحاكم عالم حكيم عادل مثل أمير المؤمنين أن يغير الوضع ويقضي على الفساد، ولكن الأعداء ما أعطوه الأجل والأمل الكافي، الأمد الكافي للقضاء على الفساد. لاحظوا في هذه الحقيقة ما يقوله علي عليه السلام، اللي تلاحظون بأن القضية الفساد اللي استشرى في المسلمين وفي الدولة المسلمة فساد شامل في الأمور الكبيرة وفي الأمور الصغيرة. قال عليه السلام: قد عملت الولاة قبلي أعمالا خالفوا فيها رسول الله صلى الله عليه وآله. إذن هي من البداية يعطينا إياها الإمام أمير المؤمنين أن هذا الذي سيذكره ليس على سيرة رسول الله، على خلاف سيرة رسول الله. خالفوا فيها رسول الله مو عن جهل، متعمدين لخلافه، مو عن جهل، لا، يريدون تغيير. بعبارة مختصرة موجزة، وأنتم أهل فضل تقرؤون القضية من البداية إلى الأخير، أرادوا إيجاد إسلام بديل عن الإسلام الحقيقي. هذه هي الخطة وهي الفكرة. هو إسلام بالاسم إسلام، ولكن لا يشتمل على تعاليم الإسلام الحقيقية، إسلام بديل، إسلام مزيف. لذلك أمير المؤمنين يقول: متعمدين لخلافه، ناقضين لعهده، مغيرين لسنته، كلهم من الأول إلى أن وصلت النوبة إلى أمير المؤمنين. ثم لاحظوا ماذا يقول أمير المؤمنين. يقول: ولو حملت الناس على تركها، ترك هاي الأمور اللي سووها مخالفة لسيرة رسول الله، وحولتها إلى مواضعها وإلى ما كانت في عهد رسول الله صلى الله عليه وآله، لتفرق عني جندي. يعني مو بس غيروا حتى التفكير، حتى الثقافة غيروها، بحيث صار المعروف عندهم منكر، والمنكر هو المعروف. فإذا أمير المؤمنين يريد يرجعهم من المنكر إلى المعروف ما يبقى له أحد، حتى أصحابه يخالفوا. لتفرق عني جندي حتى أبقى وحدي، أو قليل من شيعتي الذين عرفوا فضلي وفرض إمامتي من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله. زين، هاي الكبرى الكلية، شنو مصادقها؟ بشنو هذول تصرفوا وغيروا؟ أرأيتم لو أمرت بمقام إبراهيم عليه السلام اللي في المسجد الحرام، فرددته إلى الموضع الذي وضعه فيه رسول الله صلى الله عليه وآله، ورددت فدك إلى ورثة فاطمة عليه السلام، ورددت صاع رسول الله كما كان، حتى الصاع الكيل اللي يكيلون به حتى هذا غيره، مع أن القاعدة تقتضي شنو؟
التوقف والالتزام على صاع رسول الله، أولا للبركة، ثانيا للتأسي والاقتداء، ثالثا لأن فيه مصلحة خفية رسول الله ربما ما بينها، ولكن هم حتى الصاع اللي كان يكيل بالأشياء حتى هذا غيره، يعني الموازين تغيرت. وأمضيت قطائع أقطعها رسول الله لأقوام لم تمض لهم ولم تنفذ، يعني رسول الله أعطى جملة من الأراضي إلى بعض الناس من المسلمين حتى يعطوهم يا ما انطوهم يا لم تنفذ. ورددت دار جعفر إلى ورثته وهدمتها من المسجد، دار جعفر الطيار، ظاهر هاي الرواية أنها كانت ملحقة بالمسجد، والظاهر أنه من دون إذن من أهله، لذلك أمير المؤمنين يقول رددتها إلى ورثته، بس حتى هذا التصرف ما يقدر يسوي. ورددت قضايا من الجور قضي بها، ونزعت نساء تحت رجال بغير وجه حق فرددتهن إلى أزواجهن. يعني أكو جملة من الأنكحة وقعت بالغصب، هذا اللي يخفوه على الناس ولا يظهروه ما يبينوه. واستقبلت بهن الحكم في الفروج والأرحام، يعني في ذن النساء. ورددت ما قسم من أرض خيبر، أرض خيبر قسموها بيناتهم. ومحوت دواوين العطاء وأعطيت كما كان رسول الله يعطي بالسوية، يعني الجماعة قاموا يميزون هذا عربي وهذا عجمي، وهذا قريشي وذاك غير قريشي، وهذا قريب وذاك بعيد. دواوين العطاء ما صارت بالسوية كما كان في عهد رسول الله، فأمير المؤمنين يقول أرجع الدواوين ويكون العطاء بالسوية، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، عربي شنو، عجمي شنو، قريشي شنو. وأعطيت كما كان رسول الله يعطي بالسوية، ولم أجعلها دولة أو دولة بين الأغنياء. هذني جملة من السياسات المالية كانوا يتصرفون فيها. نجي إلى الأحكام. وحرمت المسح على الخفين في الوضوء، يعني جماعة يجيزوه. وحددت على النبيذ، النبيذ الخمر المخفف اللي بهالزمان إلى فرد تسمية خاصة، مو الخمر المركز، نبيذ ينبذون الأشياء ويخلوها مسكرة باعتبار أن هذا ليس بخمر فيحللوا. لذلك عندنا في الرواية الفقاع خمر استصغره الناس، يقول هذا ما يسكر، هذا ما يجيب. أمير المؤمنين يقول أقيم عليه الحد، يعني هو خمر. وأمرت بإحلال المتعتين، متعة النساء ومتعة الحج، يعني الجماعة منعوها وقال كانتا على عهد رسول الله أنا أحرمهما وأعاقب عليهما. يقر في صدر كلامه أنه ما كانتا على عهد رسول الله، ثم هو يحرمهما ويعاقب عليهما، متعة الحج ومتعة النساء. وأمرت بالتكبير على الجنائز 5 تكبيرات. كم تكبيرة هم يكبرون؟ وألزمت الناس الجهر ببسم الله الرحمن الرحيم.
وأخرجت من أدخل مع رسول الله في مسجده ممن كان رسول الله أخرجه. معروف منه. وأدخلت من أخرج بعد رسول الله ممن كان رسول الله أدخله. إذن هذول متلاعبين بكل شيء. أنا مستقطع طبعا الخطبة لأمير المؤمنين خطبة طويلة، ذني شواهد ونماذج أنا ذكرتها. واحد حينما يتأمل يشوف تلاعبوا في كل شيء، صنعوا إسلاما بديلا، إسلاما مزيفا هم يحكموه على خلاف رسول الله وعلى خلاف كتاب الله. زين، أمير المؤمنين يقول أرأيتم لو، شنو النتيجة؟ إذن لتفرقوا عني، ما يبقى واحد، لأن صارت الثقافة العامة فاسدة ومنحرفة وبعيدة عن الصواب. إذن المجتمع اللي يتربى على الفساد وعلى الانحراف شلون يمكن إصلاحه بسهولة؟ مو قضية سهلة، تحتاج إلى جهد وفير وتحتاج إلى زمن. الأعداء كانوا يعرفون هاي القضية. هذا كان واحد من أسباب تعجيل في اغتيال أمير المؤمنين. يعني إذا كان يأخذ الإمام صلوات الله عليه خصوصا بعد الحروب يأخذ مداه لقضى على كل الفساد والفاسدين ونشر حكومة العدل. هذا الشيء لا يطيب لهم، لذلك تآمروا على قتله. هسه البعض يحاول يخفي الحقيقة أنه قتله الخوارج، قتله، لا، قتله بنو أمية ضمن معادلات معينة وضمن تلفيق وتزييف معين صنعوه. الآن أنا مو في مقام الحديث عن هاي القضية، وإلا شواهد كثيرة أن الذي قتل أمير المؤمنين هو معاوية وهالزمرة اللي كانت حوله يشتغلون. زين، إذن الحاكم العادل إذا يريد يسعى إلى الإصلاح، يريد يصلح في مجتمع خربه الفساد والفاسدون، شنو لازم يسوي؟ هنا أمير المؤمنين صلوات الله عليه في هذا الخطاب يبين القضية. أمامه 3 مواقف، اللي يريد يصلح 3 مواقف أمامه. الموقف الأول أن يجاري الوضع الموجود ويقول لا حول لي ولا قوة، هذا يعتزل أحسن له. هذا اللي يقول لا حول لي ولا قوة إذا يكون صادق لا حول له ولا قوة يعتزل، وإلا هو صار جزء من ماكينة الفساد. فهذا الخطوة الأولى، الموقف الأول ليس بصحيح. الموقف الثاني أن يواجه الفساد مواجهة صادمة من دون إعداد مقدمات واستعداد له، أي يسوي عملية انقلابية. يريد يصلح في هاي القضية، راح يزيد الفساد فسادا ويزيد الظلم ظلما وينتقض غرضه، ما يقدر يسوي شيء. الحل الثالث أن يبدأ بالفساد بإعداد المقدمات، يشتغل على هاي القضية، يعد المقدمات المناسبة حتى يتمكن أن يصلح. وهذا الموقف هو الذي تقتضيه طبائع الأشياء، هم طبائع الأحداث والوقائع، هم طبيعة البشر، لأن البشر ما يتغير بيوم وليلة، يحتاج إلى مقدمات وإعداد وتمهيدات حتى يتمكن أن يغير. لذلك أمير المؤمنين قال لو فعلت هذا لتفرق عني جندي، ما يبقى لي واحد. إذا يريد يسوي تغيير
بانقلاب، عملية انقلابية ما يبقى له واحد. إذن لابد من إعداد المقدمات وتهيئة المقدمات، ولكن الأعداء ما أعطوه الفرصة لذلك. مدة قليلة من الزمان في حكمه شغلوه بالحروب، ثم بعد الحروب اغتالوه. خل يعرف المسلم اليوم اللي يتبع هؤلاء، يشوف شنو من الناس هو كان متبع، والوين راح يسوقوه والوين راح يودوه. لاحظوا الشيء اللي اعتمد عليه القوم في نشر الفساد شنو؟ معاوية مثلا كيف تمكن من تخريب عقول الناس وقلوب الناس والثقافة العامة؟ شنو سوى؟ اكو جملة من الأشياء اتبعها معاوية. واحدة منها إفساد المنابت في البشر. هاي القضية ربما قاسية، ولكن حقيقة لازم الناس تعرفها. أفسد منبتهم. رسول الله صلى الله عليه وآله روايات كثيرة جدا متواترة صرح، بحيث حتى النساء في البيوت كنا يعرفن هاي القضية، أن بغض علي بن أبي طالب من علائم النفاق. لا يبغض عليا إلا ابن زنا، إلا ابن حيض، إلا ابن حرام، وأمثال هاي الروايات الكثيرة. حينما يشيع معاوية ثقافة بغض أمير المؤمنين في المجتمع، شنو تصير المنابت؟ الولادات شنو راح تصير؟ خبيثة. خبث المنبت ينعكس على السلوك، على الفكر وعلى السلوك. يعني عملية علمية مو اعتباطية، ضمن معادلة علمية مشى في هذا المسير، في هذا الطريق. أفسد منابت الناس. والإنسان إذا فسد أصله، فسد منبته، لا يرجى منه الخير بعد. هذا واحد، هذا هم إله شواهد عديدة في هذا المجال. كانت القضية هذه معروفة في المجتمع، كل الناس يعرفوها، حتى أعداء أمير المؤمنين كانوا يشهدون بها. حتى أن عمر في رواية رأى رجلا يسب عليا، فقال إني أظنك منافقا. عمر يقول لهذا الرجل الذي يسب عليا إني أظنك منافقا. علل المسألة، قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله يقول إنما علي مني بمنزلة هارون من موسى، إلا أنه لا نبي بعدي. وهاي قضية يقر بها من خالف عليا، من عاد عليا. معناه القضية كانت معروفة مشهورة لا ينكرها أحد، فلا تخفى على مثل معاوية ولا تغيب. وفي موارد كثيرة كان يقول لا يبغضك إلا منافق، لا يبغضك إلا ابن زنا. إذن هذا في التكوين بدأ التلاعب. الرواية اللي ذكرناها عن أمير المؤمنين ما أشارت إلى التكوين، بس هاي الروايات تشير إلى التلاعب حتى في تكوين البشر. وإذا البشر في تكوينه فسد في أفكاره وفي أعماله، شنو يكون؟ هاي من النتيجة.